السلام عليكم اخواني اخواتي، كيف حالكم؟ معكم راني من قناة The Games Legend. مثل ما تلاحظون، اليوم عندنا درس جديد. طبعا الدرس هو يعني كيفية تخطي العلامة اللي هي علامة الخطأ في محاكي PS4 وال Xbox على ال Android. طبعا كل ما انزل فيديو عن محاكي جديد او محاكي مهكر تجيلي كومة تعليقات: حل مشكلة علامة الخطأ. طبعا المشكلة هذه من الانترنت. دائما اقول لهم انه المشكلة من الانترنت، لكن هم يجوني يقولوا لي: لا، الانترنت عندنا قوي. طبعا اليوم عندنا حل لهذه المشكلة. الحل هو انه اول شيء طبعا اذا كان عندك اي واحد، يعني اي محاكي، كلها نفس الخطوات. تروح على settings، وراح اخليكم رابط هذا المحاكي اسفل الفيديو في ال description. طبعا اذا تريدون رابط المحاكي مهكر، راح اضع لكم رابط الفيديو، او اذا تريدون تبحثون يعني بالقناه، موجوده هواي فيديوهات عن التطبيق اللي هو load game مهكر. اول شيء تروحون على settings، وبعدين بعدها تروحون على select server. هذه هي. طبعا اخواني، اسف طفيت الفيديو لانه عدلت ال touch. مثل ما تلاحظون، هسه تظهر هاي الدائرة، قبل ما كانت تظهر. لذلك اول شيء تروحون على select server، وبعدها تروحون على speed test. طبعا تضغطون على speed test، وبعدها تضغطون على speed all، بعدها تضغط على okay. طبعا يقول لك انه الاختبار هذا راح يطول من دقيقة الى 3 دقائق. طبعا راح اطفي الفيديو الى ما ينتهي الاختبار وارجع لكم مرة ثانية. okay اخواني، طبعا الاختبار قارب على الانتهاء. طبعا راح ينتهي بعد شوية وراح ينطينا ثلاث سيرفرات. طبعا احنا راح نختار اللي راح يفيدنا. راح ينطينا افضل ثلاث سيرفرات موجودة، راح نختار اي واحد اللي هو الافضل. طبعا بعد ما يظهرون راح اقول لكم اي واحد افضل. طبعا اي واحد افضل، اول شيء تروحون على ال people. مثل ما تشوفون هاي ال people، تروحون على اللي هي اللي ما بيها نهائيا ناس، وتروحون هذا اول شيء. هاي طبعا فارغة، بس هذولا بيهم people، يعني اللي هم الناس. وهاي هي الميجا بايتات. طبعا تروحون على اللي يحتاج اقل واحد ميجا بايتات، هذا هو. طبعا مثل ما تلاحظون راح نختار اذا هذا هو افضل server النا. راح نضغط عليه. اخترنا ال server، وبعدها راح نروح على ال all games، اللي هي جميع الالعاب، all games. راح نختار لعبة ونلعبها، وان شاء الله المشكلة يعني راح تنحل وما راح يبقى هذا المشكل. اي لعبة نختار؟ okay، راح اختار لعبة اللي هي هذه. طبعا ما اعرف اسمها، بس راح اختارها وان شاء الله تشتغل. طبعا مثل ما قلت لكم، مو جميع الالعاب تشتغل على هذا المحاكي. راح نضغط على start. مثل ما تلاحظون، ما موجودة يعني علامة ال V. طبعا راح ننتظر شوية، راح تظهر هنا علينا راح ننتظر الى ما تظهر هنا علامة اضغط هنا لبدء اللعبة، touch here. راح تظهر هنا to start play. okay اخوان، طبعا ظهرت press any key to continue. راح نضغط عليها. مثل ما لاحظتوا، بدأت اللعبة بدون اي مشاكل. راح نضغط على next time. طبعا هذول هم الازرار. اللعبة تشتغل بدون اي مشاكل، والصراحة المحاكي خرافي. مثل ما تلاحظون، اللي طبعا المحاكي باللغة الانجليزية. okay، حضغط على story mode. اظن المحاكي يعني صفن. طبعا حوقف الفيديو وارجع لكم مرة ثانية. احيانا يعني يصير هاي الشغلات، انه تعرفون السيرفرات. okay اخواني، رجعت لكم بعد ما انحلت المشكلة. نضغط على ال story mode. دخلنا على ال story mode، نضغط على new game. طبعا نبدأ من البداية. صراحة اللعبة هذه ما مجربها، ما اعرف يعني تشتغل لو لا، لانه اللعبة اضافت جديدة، يعني اللعبة اضيفت جديدة، فلذلك ما اعرف تشتغل او لا، لذلك راح نجربها مع بعض، واذا ما اشتغلت نجرب لعبة ثانية. اشتغلت، okay. مثل ما تلاحظون اشتغلت اللعبة بدون مشاكل. راح نتخطى طبعا كل شيء حتى نقدر نلعب ال gameplay، بس اظن ما اقدر لانه هو يطور القصة، اكو اشياء يعني ما تقدر تتخطاهم في طور القصة، تعرفون هذا الشيء. مثل ما تلاحظون يعني اشتغلت اللعبة وبدون اي مشاكل، ما طلعت علامة الخطأ. okay ابتدت اللعبة. مثل ما تلاحظون اللعبة تشتغل بدون اي مشاكل، حتى بدون اي lag يعني. طبعا هو دا يقولنا الطريق وين لازم نروح. okay اضغط على هذا الصندوق. اوه اخذنا الرسالة. okay مثل ما تلاحظون الصراحة يعني ما اعرف العب اللعبة لانه هذه اول مرة، بس يعني المهم انه المحاكي اشتغل وما طلعت علامة الخطأ، هذا هو المهم. اظن انه اخترت طبعا الانترنت عندي ضعيف لذلك يعني تتقطع. طبعا اخواني انتهى، طبعا هذا هو كان الفيديو لهذا اليوم. اذا كنتم قد استفدتم او استمتعتم ولو شوي او قدرتم تعبي، فيعني لا تنسوا ال like والاشتراك وتفعلوا الجرس حتى تصلكم جميع فيديوهاتي، وشكرا لكم واتمنى انكم استمتعتوا بالفيديو، و peace out.